السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ اليوم احنا طالعين للصيد انا وصديق مالك. هواي من التعليقات مال الشباب يقولون شبعنا من الطيور كافي نريد سمك وتدللون. هسه احنا طالعين انا ومالك راح نصيد لكم سمك، ودائما نقول الرزق على رب العالمين. اذا صدنا واذا ما صدنا اهم شيء نونسكم تشوفون هاي الطبيعة الحلوة والشط هذا اللي راح ننزل بيه انا ومالك هسه، ونذب الشبكة وإن شاء الله نحصل لكم. خليكم ويانا. حسين ضامن دحق عليه، دحق عليه مالك انا روح. عينك علي عينك علي. باع تدري شو تسوي مالك؟ مالك خليني اقول لك شغله قيش. نزلنا انا ومالك ردنا ذب الشبكه ولقينا المكان كلش مو نظيف، وهسه غيرنا المكان راح ندب هناك. اليوم تبهذلنا بهذال انا ومالك ابد ما صاير. يعني الشبكه تمشي بنص النهر، وكل ساعه تشلب بيها شجره كامله نفس هذا الشجر زين، وتلف الشبكه ونرجع نطلعها وننظفها ونرجع مره الاخر نذبها. والله العظيم فتعبنا تعب ما صاير. اليوم ما ظن نصيد سمك. هاي المره الثالثه نطلع الشبكه وتشلب. شوفوا طبعا النهر نازل، وهذا هاي الطرفه كليتها طالعه بالنهار. الشبكه مالتنا القامه مالتها عاليه، فيتشلب بيها هذا الشجر. هسه مالك جاي يحوي بيها اليوم حتى واحسنا راح. والله هاي الشبكه سقطت شباب، قصيتها وذبيتها، انترست جذوعه. اخذنا نص من يمها، على الاقل نظفنا نص من يمها انا ومالك. طلعنا بالثنتين الظهر انا ومالك، وهسه الساعه بال5 لحد الان بس دن الصايدينهن. شوفوا هذا صيد. هذا شوفوا الخياس وين وصل. هسه راح نسبح انا ومالك. قياش قياش. بس النص مالته والله لا قمر. النص مالته اي بس بعد ما
رجعنا انا ومالك وكل شيء ما حصلنا. الشبكه شققت، صدنا لنا كم سمكه بعد على اساس نشويهن. دورنا بالغراض مالتنا ما لقينا جدا علينا، احنا ما ندخلنا انا ومالك ورجعنا كل شيء ماكو، لا تصوير ولا حلقه ولا كل شيء، رغم المسافه البعيده اللي قطعناها. والله العظيم مسافه كلش بعيده، بس يلا ما يخالف الحمد لله. ذولا اللي يحبون الارانب، يابا احنا ما نصيد الارانب. خلي اضوجكم، شوفوا هسه بمصيادة اطيحها. اخوتنا السعوديين تحياتي لكم. هذا الارنب تحبوه. نش يا محمد. دق له هورن. طاف العلقة. اي دق. شلونهم الشباب؟ طبعا اليوم احنا طالعين للصيد اني وصديق ابو جاسم. حق اصور لكم الطير اللي اصيده. هسه صدت هاي الدجاجه. انا وصوب الديش اللي قدام راح ان شاء الله انزل له، اروح اعبر له. وبعد عندنا دجاجه ثانيه محمد، الدجاجه بالله ذيك ذي تجيب العلاقه يجيبها. صدنا دجاجه وبعدنا مستمرين. هسه الجو بعده حلو. ايه سيد اقول تعال حتى ايه. ما اخذ الوقت. محمد ما طاح يعني صوب. ايه هاي الدجاجه الثانيه ذبحناها وعوافي مستمرين اني وبجاسم ان شاء الله بالصيد. بس اسمعها تشوفك. سيد تدري هناك تفيدك شنو؟ تفيدك التوتو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم شباب؟ اعرف صار لي هواي ما طالع للصيد، بس مشاغل الحياة هواي وما نقدر تعذرونا. طبعا اليوم طالعين للصيد انا وصديقه مالك، راح نصيد لكم بالسلية. والسلية القديمة اللي كانت عندي صارت قديمة وشققت وبعدين تشلبت وهاي تشاليب ذبيناها. فاليوم سقمت لي وحدة جديدة من صديقي اذا تتذكروه حسن، اللي طلع وياي الصيد الزرزور العام، سوالي سلية روعة. راح هسه اشوفكم وياها وتشوفون الصيد مالتها وان شاء الله يعجبكم، فخليكم وياي ان شاء الله على وجوهكم. اسمه صوت دراج مش شنو اسمه؟ نقاقا. لو هذا مال الكيبل الرئيسي. رزق اليوم نهر صغير، ندري هذا ما ينذب بيه سلية، يراد له هذا كرفه. زين شباب، سلية ما ينذب بيه، بس احنا انا ومالك
اليوم جايين قلنا خلينا نتونس. هاي تربط بيها سمكة مو؟ ماكو؟ اقطع. شوف هذه بعد ما تحت تشعر شوية لا قاعد يمشي تبعها. سنچه سره كيلو هسه انك تعرف اللي
شو هذا ترف؟ ايه سمك خشني وشانك. هذا تعب الصياد، جاي يشوفونا ايش قد نتعب، ايش قد نجازف، ايش قد نقطع مسافة، ايش قد يعني راد لنا وقت كلش هواي على مود نسوي لكم هيك حلقات. لا تتوقعوا ان احنا بسهولة هاي نقدر نسوي. هاي جاي تشوفونا كليتنا طيانة وصاير بينا. هاي على مود نشوفكم الاجواء، نشوفكم السمك اللي نصيده، نشوفكم الطيور اللي نصيدها. احنا نريد من يومكم انه تدعمونا باللايك وتشتركون بالقناة، واحنا ما نقصر وياكم كل شيء. انت ما راح تخسر شيء، قاعد بالبيت تباوع علينا، واحنا ان شاء الله نقدم لك شكو شيء حلو. وكل المسافات اللي نقطعها احنا مسؤولين عليها، وان شاء الله ما نقصر وياكم. تقبلوا تحياتي، انا اخوكم سجاد وصديقي حمودي، وتنتظرون ان شاء الله بحلقة جديدة، وفي امان الله.